الفل. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ اهلا بيكم من مطبخ ريهام. النهارده هعمل معاكم جيلي الموزاييك. جيلي حلو ولذيذ، هيحبوه اطفالك جدا. برضو انا قبل كده عملت معاكم جيلي الكريمي وحطينا له قشطه فديته طعم غني وكريمي جدا. النهارده هعمل معاكم جيلي الموزاييك. جيلي داخل فيه الوان كتير من الجيلي وداخل فيه اللبن، فحلو جدا لولادك. اعملوه لهم وهيحبوه جدا في الصيف. خلاص، تغيير عن الجيلي التقليدي او تورته الجيلي او الكلام ده. طيب، اول حاجه بتجيبي علب جيلي الوان مختلفه، يا 4 علب يا 3 علب، الكميه اللي تحبيها مش هتفرق. فانا اخترت الموز، اخترت المانجا، اخترت الفراوله على اساس احمر واورنج واصفر. ومعايا كيس فانيليا، ومعايا الاطباق اللي هسقع فيها الجيلي، ومعايا 4 كوبايات من اللبن، ومعايا دي فورمة اللي هي بتاعت الكيك. اي صينية بتاعت كيك ليها شكل فورمة ومفتوحة من النص كده تستخدميها. دي سيليكون، فانا طبعا السيليكون لما هحط فيه ممكن جنب يجي اكتر عن جنب، فانا اتحكمتها في الطبق ده. يعني انا هي كده البتاعة القالب اهو، دخلته جوه الطبق ده علشان ايه؟ يمسكه بس. خلاص، وده اللي هيبقى ايه الفورمه بتاعتي في الاخر. وهحتاج معايا جيلاتين باودر. ده جيلاتين باودر انا بجيبه من محلات خامات الحلويات، ممكن تسالي عليه عند اي عطار. على فكره الكميه دي ب5 جنيه بس، فحلو جدا. الوصفه دي حلوه مش غاليه. تعالوا نشوف بقى هنطبقها ازاي. دلوقتي بقى انا غليت ميه، 3 كوبايات ميه، علشان انا هعمل 3 بكاوي من الجيلي. كل كوبايه، كل علبه اسفه، المفروض بتتدوب في 2 كوبايات من الميه المغليه، لكن انا هدوب الباكو في كوبايه واحده بس، عشان انا عايزاه متماسك قوي، ما يسحش بسهوله مني. خلاص، تعالوا دلوقتي انا هوريكم واحده وانا بدوبها. ادي كده كوبايه من الميه المغليه، احط له معلقه واحده من السكر، معلقه كبيره، وابتدي افضل ادوب فيه لغايه الخليط ما يكون كله داب ومفيش تكتلات في في قعر الطبق او العلبه. طيب، هتعملي كل العلب بنفس الشكل، هتدوبي كل علبه في كوبايه ميه مغليه ومعلقه كبيره سكر، وبعد كده هتسيبيهم في التلاجة يسقعوا لمده 2 أو 3 على حسب ما ياخد بقى الوقت، بس هما هيسقعوا بسرعه ان شاء الله. انا كده خلاص دوبت ال3 الوان من الجيلي، دوبت الفراوله، دوبت اللي هو ده المانجا، بس انا زودت له نقطه زياده حمراء فاحمر مني شويه. والموز دوبت كل حاجه في كل علبه في كوبايه واحده من الميه ومعلقه كبيره من السكر. هتسيبيهم بقى يسقعوا في التلاجة لغايه ما يتجمد جدا، وبعد كده نرجع نكمل بقيه وصفتنا. دلوقتي الجيلي جمد خلاص في التلاجة. انا عملت 3 انواع جيلي. انت ممكن تعملي 4 انواع براحتك او الكمية اللي تحبيها، المهم الوان مختلفة. دلوقتي هعاير من اللبن 4 كوبايات من اللبن اللي هو بحجم كوباية الشاي العادية. هعاير 4 كوبايات، 4 كوبايات هدفيهم. عيرت 4 كوبايات من اللبن بحجم الكوبايه العاديه اللي هي بتاعت الشاي. هحط لهم 4 معالق سكر كبيره، واقلبهم. اللبن ده عادي بدرجه حراره المطبخ، ساقع مش مشكله، احنا لسه هندفيه دلوقتي. هحط له كيس فانيليا، الخليط ده هاخده ادفيه على النار، يعني هدفي اللبن بالسكر بالفانيليا، هيدفى مش هيغلي، يدفى بس. دلوقتي انا حطيت اللبن يدفى بالسكر. اول ما يدفى معايا هنا جيلاتين باودر، ده شكله. هحطه هنا في الطبق واوريهولكوا. هحط
معالق كبار، يعني كل كوبايه من اللبن بتاخد معلقه كبيره من الجيلاتين البودر. الجيلاتين البودر ده انا متوفر دلوقتي عند اي محل عطاره دلوقتي او خامات الحلويات. ده شكله، ده شكل الجيلاتين البودر، لونه على اصفر شويه. خلاص، دول هدوبهم في حبه ميه دافيين زي ما بندوب الجيلي بالظبط. هدوبهم في حبه ميه دافيين كده قبل ما انزله على اللبن. طبعا هنزله على اللبن وهو دافي. شفتوا هو ابتدى يدوب ازاي؟ زي الجيلي بالظبط. هفضل اقلب فيه كده. ممكن ازود شويه ميه عشان ما يبقاش تخين قوي كده. انا هفضل اقلب فيه لغايه ما اللبن عندي احس انه دفي، وتعالوا بعد كده ننزل بيه على اللبن. دلوقتي انا اللبن دفي خلاص، بس نوطي عليه شويه عشان ما يغليش. برضه انا دوبت اهو الجيلاتين البودر دوبته. هنزل بقى عليه على اللبن. هقلب كده بالمعلقتين دول. هقلب بقى لغايه ما احس ان هو اختلط تماما، وبعد كده هرفعه من على النار. كده انت عملتي جيلي باللبن. يعني انت لو جمدتيه كده، حطيتيه في قالب وسبتيه في الفريزر، سوري اسفه في التلاجة، كده انت عملتي جيلي لبن. ولعلمكم ممكن تضيفوا عليه اي نكهه يبقى جيلي مفيد ومغذي بطعم اي فاكهه بقى، فراوله، شوكولاته، موز، اي حاجه، جوافه، اي حاجه. خلاص انا كده حسيت انه داب. خلاص شايفين داب كده خلاص. حطي عليه بس هسيبه يبرد تماما، علشان انا لو حطيته فوق الجيلي اللي انا عاملاه في التلاجة اللي هو الالوان بصراحة هيسيح خالص. فالخليط ده لازم يبرد تماما قبل ما احطه على الجيلي المكعبات. هسيبه يبرد وارجع لكم تاني. دلوقتي بقى معايا الجيلي خلاص بعد ما جمد كده، شايفينه جمد خالص. عقبال طبعا ما اللبن اللي هو بالجيلي اللي يبرد مش يسقع، عشان لو سقع هيمسك، هيبرد بس. بسلك كده الجوانب تمام، واعمله مكعبات كده اهو كده. بعد ما عملت مكعبات كده بالمعلقه وابتدي اطلع كده اهو. تيجي تطلعي كده هتلاقي طلع معاكي مكعبات. فضيه بقى في القالب اللي احنا كنا مجهزينه، بالقالب ده او اي قالب عندك. بص ده سيليكون مش هيلزق فيه الجيلي، يعني هقلبه وهيطلع بسهوله. لكن انت لو عندك قالب ستانلس معدن بتاع، حطي فيه استرتش رول، اللي هو الورق الاسترتش بتاع الغذائي ده، الاكياس الاسترتش يعني، غلفيها وعشان بعد كده لما يجي يتقلب يبقى سهل. هفضي بقى هنا كده مكعبات الجيلي. دلوقتي لسه هنوزعها، يعني هنوزعها بالتساوي. بس انا برضو هعمل جيلي الفراوله وبقيه واللي بالمانجا، يعني هعمل كل الالوان بالشكل ده وارجع لكم تاني. بصوا انا فضيت الالوان كلها، حاولي تقلبيهم كده، او لو عايزه تخليهم درجات براحتك، المهم وزعيهم كده بالتساوي. انا هدخلهم التلاجة عشان ما يسيحوش هنا على الرخامه لغايه ما اللبن عندي يبرد. دلوقتي اللبن بقى بارد خلاص اهو، برد جدا مش ساقع، هو ما جمدش لسه بس بقى بارد خلاص. حطيت ايديا كده لقيته برد. والجيلي اهو عندي المكعبات حطاه اصفر واورنج واحمر. هدلق عليه دلوقتي اللبن ده. نحط بقى اللبن.
جيلي جيلي الموزاييك خلاص جمد. قعدت اضغط عليه كده لقيته جمد خلاص. شايفين ماسك. هطلعه بقى كده من الطبق ده وخلاص القالب كده تمام كده. انا مش عايزه ده خلاص. بقى معايا اهو شكله في القالب اهو تمام. لو عملتي كده هتلاقيه بيفك اهو. فهقلبه في الطبق ده. بصوا ازاي كده خلاص. قلبته كده خلاص. هبتدي بقى ارفع دي كده بالراحه. عشان كده بقول لكم حطوا في سيليكون. شايفين الشكل؟ بصوا الشكل تحفه تحفه تحفه. طلعيه بالراحه. شايفين شكله فعلا جميل جميل جدا. ما تنسوش تجربوه وما تنسوش لايك وشير وكومنت جميل تحت اي فيديو اي وصفه تعجبكم. ما تنسوش اللايك والشير والسبسكرايب. لو انت اول مره تشوفيني سبسكرايب على مطبخ ريهام. ميرسي جدا وبالهنا والشفا. شايفين الجيلي يجنن ازاي؟ خطير خطير خطير. اتمنى ان انتوا تجربوه فعلا.